السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ النهارده لفة بسيطة كده على بحيرة البرولوس. طبعا بحيرة البرولوس محافظة كفر الشيخ. طبعا من اجمل الاماكن ومن اجمل من حيث مساحات المسطحات المائية. طبعا اللي في البحر ده جوه ديت المركب اللي هي المشراع. دلوقتي لفة بسيطة كده. دلوقتي احنا كده ما شاء الله كده على البحر الابيض المتوسط. بفتح الشباك بالصدفة كده لقيت المنظر الجميل ده، فقلت ما احرمكوش من المنظر ده، لازم تشوفوه معايا. طبعا كده لفت نظري اللي فيه مركب في البحر، في حد بيقدف وراكب مركب من اللي هي الصغيرة ديت، فلفت نظر المنظر. فقلت بقى طبعا لازم أنا اصور لكم على قد ما اقدر كده. فطبعا برضو عايز اعرف هما الناس دي بتعمل ايه، او الصيادين او الحاجات اللي ماشية في البحر ديت ايه. طبعا المنظر وفيه حاجات زي كده، زي غزل او حاجة. طبعا كده انا بصور لسه وانا لسه فوق. طبعا بقى كده ايه، بحاول اجيب لكم السفن من على بعد، واحاول اوريكم المنظر الجميل ده. طبعا المركب برضو على حاله، في مركب تانية هي. فقلت برضو لازم اشوف ايه الحكاية. طبعا اتفرجت على قد ما قدرت من فوق، وصورت لكم برضو، مرضتش احرمكم من المنظر الجميل ده. ما شاء الله على شكل الصيادين. طلعوا بقى اتضح لي اللي هم صيادين. فقلت طبعا بقى لازم انزل تحت واشوف الدنيا فيها ايه. ما شاء الله لقيت البحر مليان صيادين. طبعا ما كنتش اعرف بقى، فقلت بقى انزل بقى اشوف ايه الحكايه. نزلنا طبعا على البلاج اهوت على اللسان. طبعا اللسان ده عاملينه عشان يبقى حاجز للميه، ما تطلعش على البيوت تغرقها. طبعا البحر ما شاء الله عليه ايه، راسي وجميل اهوت، هادي. طبعا الصيادين بقى لقيتهم كده لفت نظري هما بيعملوا ايه. قلت لازم بقى اشوفهم هما بيعملوا ايه. انا شفت الغزل بس ما شفتش الصيادة، كان غطسان فجأة قب كده، فانا اتخضيت. فطبعا قلت لازم انا اشوف الدنيا فيها ايه برضو، واوريكم اي كل حاجة جديدة. دي طبعا الصياد بيفرد الغزل ديت حوالي 500 متر. طبعا هم بيصطادوا زريع، والزريع ده اللي هو السمك الصغير اللي بيحضنوه وبعدين بيتحط في مزارع السمك. طبعا ما شاء الله كان البحر فيه سمك يعني اليوم ده. طبعا كل واحد طالع على رزقه، ربنا يرزقهم يا رب. طبعا في الحاجة السمراء اللي بعيدة خالص ديت طبعا واحد تاني بيفردوها، وفي بيفرد بالمركب وفي بيفرد كده، بيخش عايم او على شمبر. طبعا ديت مدينة برج البلورلس، من اجمل الاماكن بين بحرين، بين البحيرة وبين البحر الابيض المتوسط. طبعا المنظر هناك تحفة، من اجمل المناظر اللي الواحد شافها. طبعا ما شاء الله الصيادين كتير على البحر. ده واحد بقى ماسك طرف الغزل اللي هو اللي هما بيصطادوا بها الزراع ديت. طبعا اللفة اللي هي الكبيرة ديت طول الغزل. بحاول اقرب اهو عايم اهوت. ده الغزل كل واحد بيمسك طرف كده وبيلفه، وفي واحد بقى اللي بيخش جوه خالص، اللي هو في الاخر الاسود الاسمر اللي هناك ده بقى ايه، يا بيبقى عايم يا بيبقى راكب شمبر او مركب. طبعا المركب هناك اهيت في الاخر، مش عارفه واضحه معاكم ولا ايه. طبعا هما كده ايه بيلفوا الغزل وبعدين ايه بيجي في مكان واحد. طبعا الغزل ده مفتوح من كل ناحيه، فالسمك بيتحجز في النص الموج وبيطلع بقى في بدأ حاجه ايه يعلى صغيره كده. كده. طبعا الغزل هو الموج عالي شوية كده، فالبحر طول ما هو هادي بيبقى فيه سمك، اللي هو الزريع الصغير. ساعة ما البحر بيعلى مبيبقاش فيه سمك، او بعد ما البحر يعلى بيوم تاني يوم بيبقى فيه سمك موجود. ربنا يرزق كل من كان.
طبعا بقى السفن على مدى الشوف، وهما زي ما هما برضو بيلموا في الغزل بتاعهم. هي اسمها عدة صيادة الزريع. طبعا أنا عاجبني بقى شكل البحر، فقعدنا نستمتع بمنظر البحر، وقلت بقى ايه اشتركوا معايا كده، اشتركوا معايا. طبعا بقى ايه ديت اللفة ديت اللي هي لو واضحة معاكم، ديت العدة بتاعت الزريعة. وطبعا فيه ناس عايمة بعيدة اهيت. انا اول ما نزلت ما شفتهمش، فواحد طلع مرة واحدة كده، فانا اتخضيت من المنظر. طبعا البحر النهاردة فيه سمك كتير قوي، وربنا يرزقه كل مكان. برضو عدد الصيد دي في منها الصغيرة اللي هما بيشغلها جوز رجالة بس، لكن ديت ما شاء الله عليها اكتر من 25 راجل. في ناس على البر، وفي ناس في البحر، وفي ناس بتعدل المشمع، وفي حاجات كتير ايه هوريها لكم دلوقتي. طبعا اللي جوه ده شمبر برضو، وده مركب صيد برضو جوه. هما بقى لفت اللفة بتاعتهم، وبيبدأوا بقى يشدوها كده. طبعا الكل بيساعد بعضه على الشط. طبعا رزق بعد تعب، يا ربنا يرزق كل من كان. طبعا الحاجات السمراء اللي جوه في البحر ديت ناس عايمة، واللي جوه الاسمر ده لسان. بتحاول بقى الناس كلها بقى ايه مع بعضها كده وقت الطرحة ما بتيجي طالعة، اللي هي الطرحة ديت اللي هي الغزل بقى يشدوه، يعني طرحوها بيلموها. معنى طرحة، مش طرحة طبعا بنلبسها. هما بادئين كده بيشدوا الغزل اهو. منظرهم صعب عليا، كنت عايزة اروح اشد معاهم بس بقى ما ينفعش. بس اجمل ما في الموضوع منظر البحر. طبعا في كمية ناس كتير طلعوا الشمبرات، الناس اللي جوه، وطبعا بقى بيشدوا، واللي بيجي من بره من بعيد بيجي يشد معاهم برضه. واللي قدام ده اللي هو عند اللسان ده بيحاول يرفع الغزل عشان ما تقطعش منهم. طبعا الكل بقى مستني رزقه. ال- الغزل ديت بقى مفتوح من ناحيتين زي ما انا قلتلكوا، كل اتجاه، وفيه حتة كده مفتوحة يعني السمك بيتجمع فيها، بتبقى في اخر الغزل. طبعا بقى معظم الناس لابسة بدل صيد، فطبعا انا مش هقدر اوصل اكتر من كده، فمش هصورهم يعني، مش هعرف اروح عندهم. ما شاء الله قبل الطرحة ديت الناس كلها من في قلب البحر ديت، كذا واحد. ما شاء الله دي كمية الزريعة، سبحان الله. ده منظر الزراعة الصغيرة ديت، طبار من فصيلة البوري. طبعا بعد تعب يوم بحاله، ده رزقهم. السمك بيشوفني بيهرب مني، بسم الله ما شاء الله. طبعا ده مشمع ومحوطينه بالطوب وفردينه، وحاطين فيه السمك لفترة معينة. لما خلصوا صيادة من البحر بيجوا بقى يعبوا السمك ده في مصافي كده،
اللي بيبيع بيبيع واللي بيودي حضانه بيودي. طبعا برضو رجعنا نفس المكان وطلعنا برضو لان السفينة قربت من البر. كده احنا بقينا في العصر. برضو مرضتش احرمكم من المنظر الجميل ده. ويا رب تكون حلقة النهاردة عجبتكم. مع كل يوم جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.